السلام عليكم طلاب. اليوم نحكي كوميونيتي، نشرح لكم نسولف على آخر لابين هي 11 و 12 هي ال prevention of the oral. أكثر oral disease اللي عندنا هو ال dental caries واللي periodontal disease اللي هم ال soft tissue around the tooth. فعندنا هنا هاي المرة يمكن رابعة خامسة أحكيكم stage of the disease prevention، جبتها بالامتحان. هم نفس الشيء ستيجات. أول وحدة primary preventive هي قبل ما يصير الديزيز، إحنا إيش نستخدم؟ هي الأكشن of the is taken before the disease start or onset of the disease. قبل ما يبدي يصير disease إحنا لازم الإجراءات اللي ناخذها شنو هي؟ قلنا مثال عليها Pituffy sealant و fluoride application. and secondary prevention هي الباثوجينيك stage. إحنا نوقف الديزيز اللي عندنا، نوقف الكاريز، فإحنا نسوي dental filling، نسوي pulp cupping والتيرشري بريفنشن. كل البروسيجر اللي نسويه حتى نقلل الامبيرمنت disability، مثلا نسوي دينتشر، نسوي امبلانت، نسوي بريدج. هاي تيرشري. prevention of the dental caries، احنا اكو ستيبات او طرق نستخدمها حتى نتجنب الدنتال كاريز. اول شيء، اول طريقه نستخدم الفلورايد، نخلي بيتو فيشر سيلنت. الدايت مالتنا، نوع الاكل اللي مثلا نبتعد عن السكريات، نبتعد عن النشويات، ناكل الياف، ناكل فواكه، هاي إلها كلش دور مهم. والتايم اللي نستغرقه ناكل السناكس، الحلويات، كلش مهم همين. وايضا بلاك ريموفال اند كنترول، طريقه البلاك ريموفال باي براشينج، دنتال فلوسينج، يعني هاي كل الشغلات اللي نتجنب الدنتال كيرز نستخدمها. واكو كيري. هسه نجي نسولف على كل وحدة. أول شي الفلورايد، أول ستيج to prevent dental caries هو الفلورايد. الفلورايد أكو إحنا نوعين، هي systemic فلورايد و topical فلورايد. السيستميك فلورايد نستخدم communal water fluoridation، نخلي فلورايد بالووتر اللي هي مثلا بالسكول بالمدارس مثلا، أو الدولة هي تزود أو تخلي فلورايد، هاي شرحناها بالنظري همين. أو ميلك وسولت بي فلورايد، أو supplemental فلورايد هي إما تابلت يا إما لوزنج. التوبيكال فلورايد هي application of the fluoride to the tooth surface، يا إما هاي باي بروفيشنال طبعا، يا إما بواسطة قطنة أو يعني بيست أو جel أو varnish، أو عن طريق الماوث رنس يحتوينا على الفلورايد. هاي التوبيكال. self applied fluoride اللي هو اللي هذا نيتشر بروفيشنال. self applied fluoride هاي الشخص هو يقدر يطبقها بالبيت، مو اللي يروح لطبيب أسنان. fluoridated toothpaste أو fluoridated mouth. احنا نقول ليش، شنو فائدة الفلورايد؟ application of the fluoride، apply fluoride هو of lower concentration to the tooth more frequently. احنا نخلي معجون اسنان، نستخدم معجون اسنان بفلورايد حتى نقوي الانامل، حتى يصير به resistance للدنتال. اما البروفيشنال ابلايد فلورايد اللي قلنا هي اللي نستخدمها اما جل، فارنيش، بوماس. نستخدم فلوريديتد جل، هذا اللي تشوفون هاي الصورة بالتري، ونخليه inside patient's mouth، او فارنيش، أو نستخدم بوم اللي يحتوي على فلورايد، نستخدمه بالسكانر والبولشين. البيت أند فيشر سيلانت همينة طريقة لنتجنب دنتال كاريز. هي invisible، تشوفون هاي الصورة، هي invisible بلاستيك ريزين، هي كوتينج بش وقت نستخدمه إذا كان البيت أند فيشر سيلانت ديب smooth that smooth out the chewing surface of the back teeth, the posterior teeth, make them resistant to dental caries. A child newly erupted permanent are not as resistant to decay as the teeth. دائما الأسنان تبدأ بالبداية تظهر بعدها ما كاملة، أو ما تصير resistance mineralization مالتها ما كامل، وما يصير بها resistance للدنتال كاريز. فالدنتال كاريز بسهولة يصير بالأسنان اللي newly erupted. فإحنا شو نخلي بيت وفيشر سيلنت حتى لا يصير بيه dental decay. الدايت كنترول، الدايتري فاكتور، إحنا نتجنب الحلويات السويت، نتجنبها، لازم ناكل فواكه. ليش؟ لأنه إحنا من ناكل fermentable carbohydrate والشوغر والستارش، هاي كلها تشتغل البكتيريا اللي هي streptococcus mutans، شوغر وستارش، شي يصير به digestion oral cavity by salivary amylase. الإنزيم اللي موجود بالأورال كافيتي اللي يحلل لنا السكريات والنشويات موجود، فيحولناها إلى جلوكوز، يصغرها إلى أجزاء جلوكوز. الجلوكوز من يتغذى عليه؟ تتغذى عليه ستريبتوكوكس ميوتانس، لأنه simple sugar و easily يعني تستهلكه بسهولة وتحصل على طاقة
فإحنا نتجنب الحلويات والنشويات ونقلل decrease susceptibility. لازم ناكل بروتين، ناكل فات، تشيز، نات، هذني كرزات، جبن، food with sugar، الكحول، وناكل لازم a healthy snacks. البلاك ريموفال اند كنترول، اكو طريقتين البلاك ريموفال، يا اما ميكانيكال يا اما كيميكال. الميكانيكال هي توث براش، انتر بروكسيمال كلينزينج ايدز، هي توث بيكس، وايضا بروفيلاكسيس باي دينتست. والكيميكال بلاك كنترول هي ما فلوريديتد توث بيست يا اما فرينز. الطريقة الأخرى هي الكيريز فاكسين. هاي شنو؟ اكتشفوا انه قاموا يشتغلون على الانتيجين اللي يتشلب. احنا قلنا ستريبتوكوكس ميوتنس شلون تشلب بالتو ستراكشر عن طريق بروتينات وانتيجين. فاشتغلوا على الانتيجين اللي ستريبتوكوكس ميوتنس اللي تشلب بالتو ستراكشر، تلزق بالتو ستراكشر، فما تخليها، فما يصير عندها دنتال كير. إذا ستريبتوكوكس ما اشتغلت ما يصير عندنا دنتال كيريز، يعني هي مسؤولة عن دنتال كيريز. هسه نجي للبريفنشن اوف ذا بريدنتال ديزيز. البريدنتال ديزيز هي نفسها الجم ديزيز، بالبداية انفلاماتوري ريسبونس يصير بالتيشيو، بالايرلي ستيج نسميه جنجيفايتس. شلون يكون الجنجيفايتس؟ يصير swelling red and مرات يصير عنده bleeding on probing حسب الستيج مالته. بعدين إذا وصل مرحلة وصل جنجيفال بوكيت، عبر البوكيت، يصير بريدنتال ديزيز. الأورال هايجين براكتس شنو يعني؟ هي أي عملية نستخدمها إحنا حتى نشيل الدنتال بلاك، إما ميكانيكال بلاك كنترول أو كيميكال بلاك كنترول. هذا الصورة خليتكم إياها تو ستراكشر كراون، هذا البلاك هنا يصير موجود البلاك. شوفوا الجنجيفة شلون صارت swelling pulled away from the tooth، نفخت، هاي جنجيفال ساركاس التهبت وجود البلاك. نيجي على التوث براش، توث براشينج. التوث براش بيه هاندل وبيه نيك، هاي العنق، وبيه هذني برستل يسموهن. طبعا بيها أنواع وسايزات، الصغار كلش للأطفال، الكبار. أكو توث براش مانيوال، أكو على الكهرباء هي إلكتريك، زين، وبالباتري، زين. اكو بيها انواع. فهاي البرستول بيها هارد سوفت، اكو مثلا قوية تصير، اكو ناعمة كنايلون. يعني انتردنتال براش اكو نوع ثاني، هي انتردنتال براش نستخدمها small cone shaped or tapered brush. نستخدمها large open braziers، نستخدمها بالكراون بريدج بالاورثو. فنخليها interdentally and move back and front in facial direction. زين. التوث بيكس العود مال الأسنان هي soft wood. شلون يكون شكلها؟ شكلها مثلثة حسب الكونتاكت. used in open contact. toothpick moved in and out، دخلها up and down direction. التوثبيك help أكو بلاستيك همين تشيلنا أيضا remove الدنتال بلاك بالكونتاكت. الطريقة الأخرى هي الفلوسينج، dental flossing. تشوفون هسه هاي بالكونتاكت تشيل الدنتال بلاك. طبعا dental floss بأنواع، هي twisted or non-twisted، bonded or non-bonded، wax and non-wax. twisted يعني خيوط متعددة أو ألياف متعددة وحدة مشببة باللوح. non-twisted قطعة وحدة تصير. البوندد مغلفة بمادة، non-bonded مو مغلفة. wax عليها مثل مادة شمعية، unwax ماكو عليها حسب نوعها. dental irrigation device خليت لكم هاي الموجودة باللاب، موجود تشوفكم شكلها. هاي شنو؟ تخلي بيها ووتر وندفعها في الديفايس حتى ما يمنع تجمع البلاك على التوث ستراكشر. خليت لكم صورته حتى تعرفوا شنو يعني dental irrigation device. هسه نيجي هنا السواك. السواك اللي خلينا نقول الإسلام أو يعني سنة نبوية يستخدمون السواك. شو اسم السواك؟ موجود باللاب، اسمها برسيكيا. هي دنتال يعني السواك مكتوبة. هي هاي ايش تحتوي لنا السواك؟ بعد تشوفون سبحان الله، هاي نقعها أول شي بالبداية بالمي شوية رطوبة، بعدين مثل تتقشر فتطلع لنا هنا مثل سبحان الله عبالك فرشة، تشوفون تصير مثل البراش. زين. هاي شافوا إنه عندها هاي المادة أو هاي الشجرة جزء من العود هذا بيها بايو أكتيف كومباوند، وعندها هواية بيها فارماكولوجيكال بروبرتيز، هواي بيها خواص ومميزات. أول شي شافوا هي أنتي مايكروبيال
وأنتي أوكسيدنت، وأيضا إنزيم إنهبيتوري أكتيف، وأنتي ألسر، وأنتي كل الشغلات سبحان الله، حتى سيداتيف مسكنة أنالجيسيك زين. وتحتوي أيضا انفلاماتوري كومبوننت وهايبوغلايسيميك وهايبوليبيديميا، هاي كلها سبحان الله بهذا المكون اللي كلش بسيط وموجود بكل بيت يغني عن البراش. التانك سكرابر هذا ينظفون به التانك، لأنه التانك هم يتجمع المايكرو أورغانيزم عليها بالبابلي، فالحركة هيك تكون تنظيف. نشيل بين البوبيول. هسه نجي دنتفرايسز. دنتفرايسز هذني وحدة من الدنتفرايسز اللي مهمة هي التوث بيست، هذا معجون الأسنان. شنو مكوناته؟ يحتوون على الكومبوننت مالته composition of toothpaste. أول كومبوننت هي صوديوم لورا سلفيت. شنو فائدته؟ هو يشيل لنا الدبريس. هذني المكونات كلها تحتوي على ملونات، تحتوي على ذني كل المطعمات إلى طعم مثلا. المهم إحنا وتحتوي على فلورايد، وتحتوي أيضا على desensitizing agent وتارتر كنترول agent، يعني كالكولوس كنترول agent وفلورايد. هذني المكونات مال توث بيست. بايندر حتى نربط المكونات. ديترجنت، أول شي ديترجنت، باينر، كلورينج، فلافرينج agent، وفلورايد، وتارتر agent، وديسنسيتايزنج agent، وأيضا أبريزيف. هسه موجودة هي باللاب شرح عن مكونات معجون الأسنان. الباور توث بيست اللي هي على الكهرباء useful children، نستخدمها للأطفال الهانديكاب، البيشنت اللي عندهم أورثو. less abrasive to tooth surface and restoration، أقل هي. do not require special technique for application، بس مجرد تخلي البرش head next to the tooth at the gingival margin and process systematically around the dentition، يعني بصورة مرتبة ومنظمة حول الأسنان، ما يحتاج لها في التكنيك. adverse effect of tooth brushing بيها مساوئ، هي improper tooth brushing احتمال يسوي لنا تروما، وأيضا يسوي لنا excessive pressure احتمال نسوي إحنا بقوة، وهارد توث براش برستل إذا كانت هارد شو تسوي لنا؟ يسوي لنا gingival abrasion and recession، وتسوي لنا دنتين هايبر سنسيتيفيتي. فإحنا لازم أول شي القوة اللي نسلطها مو قوية، والبرستل اللي قلت لكم عليه هاي مثل الفرشة مال الأسنان لازم ما تكون هارد، لأن إذا هارد وإحنا فرشنا بقوة فراح يسوي لنا gingival abrasion and recession ويسوي لنا هايبر سنسيتيفيتي. هسه نجي بلاك كيميكال بلاك كنترول، هي الغرغرة اللي نستخدمه إحنا كلورهكسيدين. هذا most effective، ما شافوا بيه أي adverse effect. هو بلاك removal ويقلل لنا الجنجيفايتس، ما يسوي لنا جنجيفايتس. الميكانيزم مال الأكشن مالته هو يمنع لنا البليكال فورميشن على التو ستراكشر، ويشتغل لنا على البكتيريا سيل وول مال البكتيريا، يسوي لها لايسيس، وأيضا يمنع لنا التصاق البكتيريا to surface. has not produced any resistance، ماكو أي resistance، شافوا يشتغل بكل شيء. بس side effect هو يسوي لنا staining للتيث وللتانك، وأيضا يسوي لنا desegmentation ويسوي لنا altering للتيست. الدوز نستخدمها الكونسنتريشن اللي نستخدمه هو 0.2% إلى 0.1% ماوث ووش مرتين باليوم مرة. disclosing agent، شنو disclosing agent؟ هي مثل الحباية تصير حمراء أو قطرات، فهاي نعطيها للبيشنت تلون لنا الأسنان أو المنطقة اللي بيها بلاك. قبل ما نبدي نشتغل نعطيه نقول يابا اقرط هاي عليك هاي، حتى المكان اللي يصير بيه لون هو هذا معناها أكو dental plaque. used to locate area with plaque accumulation، أيضا موجود هي تابلت وأكو liquid. يا أما تكون لون يطلع لنا إما blue, purple or red stain when attached to the plaque on the tooth surface. مكوناته هو إحنا نستخدم أريثروسين، هذا أكثر شيء الأحمر. زين، هاي حتى تعرفون using agent. Thank you for listening.